السلام عليكم. وصفة اليوم محبوبي ومحبوب الجماهير بوشيار. هنايا خديت واحد ال bol درت فيه زلافه د الفينو، زلافه ديال ال force، معلقه ديال الخميره ديال العجينه، معلقه ديال السكر سنيده، شوية ديال الملحة، وغادي نعجنو بالماء دافي سواء بالعجانه ولا بيدينا. اهم حاجة هو ضروري ندلكو العجينة وحنا كنزيدو في الماء حتى كتطلق بهذا الشكل هذا. وهنايا دهنتها بشوية ديال الزيت وغادي نعاود ندلكها شوية مازال بيدي ونغطي عليها ونخليها تخمر. من بعد ما كتخمر لينا العجينة ضروري نعاودو نهويوها اولا نعاودو ندلكوها ونعاودو نخليوها ثاني تخمر. شوفوا العجينة هنا كي مهويه وكي منفوخه ومفشفشه، رائعة صراحة. صافي هنا غادي نغطي عليها ونعاود نخليها تخمر، عاد غادي ندوز نشكلها كرات بهذا الشكل. ضروري نخمروها واحد جوج مرات. هنايا كنديروا شوية ديال الزيت باش ما تلصق ليناش العجينة في اليدين، وكنخليوهم يطلقوا تقريبا واحد 5 دقائق اولا يخمروا واحد شوية وصافي. كنطرقهم بهذا الشكل. المقله ضروري خاصها تكون سخونة، كنخليهم حتى كيتنفخوا كيتفشفشوا هكا من الفوق، كيديروا دوك الفقاعات، عاد تنقلبها. ما كنقلبوهاش من الدقة الاولى، كنخليوها حتى كتنفخ مزيان عاد تنقلبوهم ونطيبوهم من الجهات بجوج بالاستعانه بشوية ديال الزيت مع الزبدة وصافي. من بعد ما كنحيدوهم من المقله ضروري اننا كندهنوهم بالزبده مزيان، تنشبعوهم زبدة. شوفوا كي كيجيو منفوخين، ضروري نخليوهم حتى كيتنفخوا بهذا الشكل عاد تنقلبوهم على الجهة الاخرى ونخليوهم يتحمروا مزيان، تيجي مفشفش من الداخل، وندهنوه بشوية ديال الزبدة مع العسل ونقدموه بالصحة والراحة. صراحة تيجي رائع.